السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله كما شفتوا في العنوان غنشارك معكم واحد الخريجه، ولكن اول حاجه شاركتها معكم هنايا هي واحد التحميمه تحميمه عاد الخريجه. فانا البنات شاركت معكم الحمام اللي كنمشي ليه البنات هو هذا كاين في حي السلام. المهم راه معروف البنات هذا الحمام هذا. شديت لكم غير واحد شويه عليه هنايا باش تشوفوا يعني اللي بغات تجي ليه اللي بغات تجربوا، لان كل وحده يعني الحمام اللي كترتاح فيه. فالبنات هذا الثمن ديالو انا غنقول البنات الثمن ديالو بالنسبه اللي بغات تجي ليه 20 درهم البنات الكبار، وبالنسبه للصغار يعني بحال بناتي انا صار خلصت عليهم 10 دراهم، وانا وبنتي خلصنا 20 درهم 20 درهم، يعني من فوق 5 سنين كتخلصي 20 درهم. فهادشي اللي كاين البنات. ومن بعد هنايا كنا صافي تحمحمنا وخرجنا، بقيت غير انا ومالك اللي بقينا في الحمام. بناتي غسلت ليهم هما الاولين وخرجتهم صافي داهم باهم، وبقيت انا ومالك حتى المهم كما كتشوفونا راه حتى ظلام الحال عاد خرجنا صافي. هنا البنات كان النهار الثاني فاش غنشارك معكم هنايا مشتريات ديالي اللي وصلوني من جوج ديال المواقع. وصلوني هاد الصباح وقلت نشاركهم مع البنات، عاد غادي نخرجكم معايا ان شاء الله. فهنا البنات وصلتني هاد لا كوموند هادي من بات ومن شي ان، يعني بجوج بهم، وقلت نشاركهم معكم. فاول حاجه البنات وصلتني هي هاد البوط هذا. ها هو البنات، هذا البنات خديته ب 60 درهم. المهم كنت الصراحه خديته البنات هذا اللوجين وصدق جاها كبير وصافي وهي تلبسو نور الهدى، واخا ما غتلبسش فيه نور الهدى بزاف. المهم هو البنات صراحه زوين عجبني، يعني كيف ما شفتو في الصوره هو هذاك. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا يعني صحيح وزوين. وثانيا البنات حاجه خديت هي هاد الكيطمه هادي خديتها الملاك. هاد الكيطمه البنات انا غنحط لكم التصويره ديالها باش تشوفوا الثمن ديالها وتشوفوا يعني كيفاش كتجي في اللبسه. صراحه البنات زوينه عجباتني. ديك المبره الرطبه ها هي البنات التصويره ديالها حطيتها لكم. كما قلت لكم البنات ديك المبره الرطبه ويعني كاليتي ديالها زوينه بزاف بزاف عجباتني، يعني ما ندمتش عليها. واخا البنات انا ما خديتش بهذاك الثمن اللي شفتو، يعني هذاك الثمن البنات راه الثمن العادي ديالها، يعني بغيتو تاخذوها بلا سولد. انا البنات خديتها في السولد ب 120 درهم. خديتها البنات بالنسبه لبنتي كتلبس 10 سنين، انا خديت ليها ما بين خديت ليها العمر ديال 11 12 عام، يعني دائما تناخذ ليها عام اكثر من عمرها. يعني هي عندها 10 سنين كناخذ ليها 10 11 عام. كتجي لا كناخذ البنات 11 12 عام كتجيها وافيه، يعني كتجيها كبيره ماشي ما مزيره ما والو، يعني كتلبس فيها واحد المده. صافي البنات ثاني حاجه اولا ثالث حاجه البنات هي هذه البنات هاد البانطوفه. خديتها البنات الثمن ديالها العادي، انا كنقول لكم دائما الاثمنه العاديه وكنقول لكم الاثمنه باش كناخذ. هذه البنات الثمن ديالها العادي شي 75 درهم، وانا خديتها صوت ب 45 درهم. ها هي البنات كما كتشوفوا الصحيحه. كتشوفوا من الجناب جات بحال مخيطه. صراحه البنات زوينه وصحيحه، والاهم انها دافيه وني سخونه في هذا البرد. جات في وقتها. وندوزو هنا كما كتشوفوا البنات هذه من بات هاد الكيطمه هذه خديتها نور الهدى. هذه البنات خديتها بقل من 25 اقل من 50 درهم عفوا، ما وصلاش 50 درهم. اللي عجبني البنات في الكيطمه هذه هو ان عند داك السروال ديالها الثوب اللي في السروال يعني بحال داك الساته ما كيتكمش ما كيكشف، يعني زوين عجبني بزاف الثوب البنات ديالها. وخصوصا كما قلت لكم الثوب اللي في السروال واللي كاين هنايا هذا اللي فيه الصفر ثوب زوين. داك الثوب الملس راكم غادي تعرفوه. المهم البنات هذه المهم انا خلطت لكم اللي جات من شي ان اللي جات في يدي كان نحطها معاكم. المهم البنات هذه راه كما قلت لكم خديتها من بات ما وصلاش 50 درهم. هذه البنات العمر ديال 7 سنين 60 7 سنين. وهذه البنات الكيطمه ديال لوجين. المهم خديت لهم البنات كيطمه لوحده، لان دابا كما كتعرفوا باقي بارد شويه الحال. هذه البنات الكيطمه ديال لوجين خديتها ليها ب 80 درهم.
الثمن العادي ديالها راه كدير ب200 درهم، وهما في التخفيض اولا في داك الفونط اللي كيديروا مع الخمسة د العشيه خديتها ب 80 درهم. المهم البنات هاد الفوق ديالها راه كيجي قصير، يعني باش كيبان داك الحزيه ملي دايرين ليها، شفتوا البنات؟ راه الفوق كيجي قصير، وهذا السريويل ديالها كيف ما شفتوا. وهنايا الحاجه اللي صراحه عجبتني بزاف بزاف هي البنات هي بيجامه. هاد البيجامه البنات خديتها نور الهدى، صراحه هي الثوب ديالها ما سخون، في وقت البرد كيكون سخون وفي وقت الصهد كيكون بارد، يعني تلبس هذه العام كامل. الثوب ديالها البنات ها نتوما شتو، راه غادي غير نقربوا لكم غتعرفوا الثوب ديالها كي داير. المهم بالنسبه للبنات هنا للطاي خديت لها 130 البنات كتلبس ل7 سنين 8 سنين. بالنسبه للبنات اللي كيتقداو من الشيئين بعض المرات ما كتلقايش لاجي، يعني كتلقاي عام ولا عامين كتلقايهم كيديروا 120 130 140. المهم بالنسبه ل 130 انا خديتها نور الهدى، عندها دابا 8 سنين راها كتجيها هي هذيك. المهم 7 سنين 8 سنين، والثوب ديالها خطير واعر البنات، زوين صبني ورطي. خديتها ليها ب 65 درهم. وهذه البنات الكسيوه خديت هذه من بات، هذه البنات خديتها ب 20 درهم. انتم البنات الصراحه هذه ديال الصيف ماشي ديال دابا، غير انا كانت عجبتني وخديتها، واخا خديتها غير ديال عامين ولوجين دابا راها عندها عامين ونص، ولكن في الصيف راه تلبسها كيف ما كانت غادي تلبسها، واخا تجي قصيره غتلبسها المهم دوز فيها غير تبحر بها شي ايام وصافي. وهنا خديت انا البنات السبرديله هذه في البيض كيف ما كتشوفوا، صراحه خفيفه السبرديلات البنات ديالهم زوينين وخفافين وصحاحين، وعرفتي البنات كلها دايره بلاستيك مريحه بزاف بزاف. خديتها البنات حتى هي في السولد ب 120 درهم. وهنا البنات واقيلا اخر حاجه اللي خديت هي هاد البيجامه اللي حتى هي الثوب ديالها اكثر من رائع، يعني شنو نقول لكم، الثوب ديالها واعر واعر بزاف وبارد. المهم البنات هذه 3 بياس فيها هذه بنات الطاي ال، خديت فيها الطاي ال، انا كنلبس ما بين الام والال كناخذهم كيجوني هما هذوك. المهم بالنسبه هانتوما البنات فيها 3 بياس، كتجي البنات هذه غير بالشورت هكا. المهم هانتوما البنات هادو هما 3 بياس. صافي البنات هنا من بعد ما لبسنا وخرجنا هنايا غنديكم ان شاء الله معايا غنهبطوا لاكوط، وغادي نمشيو ندور واحد الدويره حتى البحر. ومشيت المرجان هو الاول البنات، خديت الغدا لان كما قلت لكم غير فقت في الصباح و وديتكم معايا، يعني ما درت حتى شي حاجه في الدار، ما درت لا غدا لا والو. صافي البنات هنا وصلنا لهاد الجريده هادي، راه بزاف البنات غادي يعرفوها. هذا هو الغدا البنات، خديت غير واحد القرعه ديال المناضه، وخديت واحد الدجاجه خبيزات شويه ديال الزيتون بالخضره، وديت معايا الطبيصلات اللي موالفين معايا دائما والكويسات. فهادشي اللي كاين البنات غادي نتغداو المهم البنات بقينا حتى العشيه عاد باش حنا راه بدينا كنتغداو كيما كتشوفوا. صافي من بعد البنات ما تغدينا مشيت للسوق الحد، لان هذا النهار البنات كان بالحد دوزنا كله صراحه، غير دوزنا كله خارجين، ما يلاه فطرت في الدار وجمعت صافي وخرجت. المهم البنات من بعد دزت لسوق الحد، خديت واحد غير كنا ندورو غير دوره شويه هكا حتى داك سوق داك السوق ديال سيدي يوسف. صافي تلاقيت هنا لوجين راه محيحه، قالت لك ما تصايبيش ليا شعري، وديما عندها واحد القرن ريب. صافي البنات هادشي اللي كان، هذا هما الوليدات الصغار، مره ضاحكين مره باكين وهي غاديه. من بعد مشيت هنا كما قلت لكم البنات للسوق، خديت هاد القطعه هادي كنوريها لكم البنات، هادي ديال من ايكيا. يعني فاش جيت كنقلب لقيتها انها من ايكيا صراحه البنات صحيح البلاستيك ديالها وحتى داك الموس ديالها ماضي. هنايا وريتكم هاد المولات اللي عجبوني صراحه البنات، غير هي مغلياهم شويه واخا هما يستاهلوا، لان كما كتشوفوا مطبوعين هانتوما البنات يعني زوينين. دايره لهداك الكبير 40 درهم، ودايره لدوك الصغار 25 درهم الواحد. صراحه زوينين، ولكن ما خديت البنات غير هذه صافي. يلا البنات غنقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم، فيديو اخر ان شاء الله.